تسيبني هذه هي مسؤوليتك، لازمك تسيبني وكمل والله بدني يوجع فيا، حس في بدني يوجع، بدك رقبتي راسي سقايا يدي يديك سيبني بي سيبني يدي شوية بعد ربطهم كي تجي يديك اسل عراية سيب تحب نجيك من الاخر؟ عندك حل واحد نجم منع به روحك واش نعمل؟ لازمنا نعملوها اللي تحب عليه واش تحب؟ شعاع في الخط رضيوها حاسوها اللي احنا متعاونين معاه الحقيقة ما تصورش روحي نجم نعاونها ياسر نعملوها اللي تحب عليه نمشيولها في بالها اللي انت اللي انا شنو؟ هي وعدت اذا كان تستعرف مستعد باش تسيب سيري يقول لي نستعرف على شنو باش نستعرف؟ وما تحط شيء كيسي مادي هذيك ما عندي على شنو نستعرف شنو نطلع حكاية شنو انت جايب لي حكاية كيما هكا ياسي مادي ما قبل تقول لي استعرف اخترع مشكلة ما هي معبولة وكي يبدا البوفوار عند المهب هاش نعملو نمشي معاه في الخط وبريتولي تحب عليه نور بلاد كامله تحب عليه وانه الحقيقه تتقال بصوت عالي زاد بس يا مهدي يا ديك تحب يجي نفوق كيف نشوز حين نطلع حكاية هي ها فلا وانت متأكد هذا هو الحل تعب ما جيبني حكاية كيف وجهك شين حكيت معاه قلت تنقص من الهبالة بتاعي اللي بسنسك انت وياه الهاوية اي نعم انت وياها مش مشيو الهاوية كان مش في الحبس مش تشوفيها في السبيطار المهبلة معلش انا سي مهدي احكي معاها شوف معاها حل تلقى معاها حل ولا ما تحكم في شيء سي مهدي في الدار سيادي هي نعم مرتك مهبولة مريض هي مريض ايش نعمل زلنا نمشيولها في بالها اللي انت هو يا سي مهدي سي لو سول مويان بوغ تو سوفي بوغ سوفي بوغ مي باردوني يا ولدي هذيك يا صحرايك ماني قلت لك برا شوف معاها حل تلقى معاها حل احكي معاها شوف معاها حل امتي ماكش راشد سمعتي هدي مرتك مريضه مهبول سامحني نحكي معاك كيما هكا والله مريضه ماكش تشوفيها اش تحكي مريضه مريضه سامحني انا على اعصابي خرجت هكا ما نقصدش ما قصدتش والله ما قصدتش سمعتي أنا مانيش راجل، أنا مانيش راجل كيفك، أنا مانيش راجل كيفك، خاطرك أنت سيادتك من الرجال اللي ما تنجم تحس بالرجولية بتاعك كان كي تبدا المرأة اللي قدامك مربوطة، مسلسلة، ها؟ وقتها تشدها، تستفعل فيها، تعمل فيها اللي تحب، وهي لا تنجم لا تعيط لا تصيح، لا تدافع على روحها، ها؟ سيادتك وقتها تحس روحك، راجل، راجل، كبابي، فل، مش كيفي أنا. ها؟ أنا اللي نسيت فيك من بكري ها؟ ولا كارني سيبتها قصدتك تروح يا سي مهدي هديك والله واحد ما يسويش كيفك واحد طحان كيفك واحد مسخ كيفك ليش أنا؟ ما عملت شيء تعرف نور وقت اللي خطفوها عيال وشعر وأنا نلوش عليها من بلاصة لبلاصة قلت لي مين قتلوها تحت التعذيب بعد كي رجعت فرحت قلت منها بعد دعوام هذوما الكل يخف منه هو اللي فعله نور ماتت قتلوا فيها حاجه ما عادش ترجع ما حاجه فيها فات توا عوامه واحنا نحبوا نصلحوا حاجه ما تصلحش نرجعوا حاجه ما ترجعش وتوا قل لي شنو قدام من مره شنو قدام من مره شنو قال فيك قدام من مره انت قدام من مره دليلها قدام من مره حليت لها ثقيها قدام من مره وريتها الرجوليه بتاعك والله ما نجمش